السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، كل عام والأمة الإسلامية بخير، كل عام وإخواننا في فلسطين بخير، من إسطنبول إلى القدس كل عام وأنتم بخير، من فلسطين إلى دمشق إلى الشام كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير إلى بقاع العالم كله، من أرض إسطنبول إلى القدس إلى غزة إلى إخواننا إلى أحبابنا كل عام وأنتم بخير. عيدكم سعيد، عيدكم مبارك. أسأل الله عز وجل لكم القبول، وأسأل الله عز وجل أن يتقبل صيامنا وقيامنا، إنه على كل شيء قدير. بارك الله لكم وجعل الله عيدكم عيد الأبرار وعيد المتقين الأخيار، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليه وعليهم كثيرا كثيرا. أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.